اليوم في حتى وسائد ليست فيمكن ساعات، وسائد توضع تحت وسادة الشخص، تقيس بشكل دقيق جدا نومه، جودتها، تقطع، الوصول للنوم العميق وغيره. طبعا بالإضافة للخواتم، بالإضافة فعلا الأساور لساعات. وفعلا رأينا ناس كثير تحسن نومهم بعد ما وجدوا فعليا أنه يعانون من مشاكل، أنه نومهم أغلبه نوم خفيف، ما دخلوا في النوم العميق المريح اللي يجعل الإنسان فعلا يكتفي بنومه. صدقت. تعرف إنه هذا مجرد إن البني آدم يوقف الشخير ويستعمل الجهاز لو كان عنده النوم المتقطع، هذا لحاله فقط، لحاله يقلل الاكتئاب، لحاله بنسبة تزيد عن 30%، يقلل نسبة الضغط حق الدم ونسبة إن يجيلك جلطة القلب في الخمس سنين القادمة. تعرف إنه هذا الشخير والنوم المتقطع واحدة من أكثر الأشياء اللي الآن في الاستبيانات يبينوا من أهم الأسباب للخلافات الأسرية. لأن الشخص اللي ينام بجنبك هو ما بينام، هو منزعج كل شوية، هو كل شوية يشد لك المخدة، يعني يبغى يقلب راسك يمين، يقلب راسك بس عشان يقفل شوية الشخير اللي طوال الوقت. يبقى أنا خلاص أنا أقوم ثاني يوم متوتر، أنا ما بشخر بس أنا جالس بشخر معك من كثرة ما بسمع صوت الشخير حقك. هذه عدم الاهتمام ما بين الزوجين يأثر على حياتهم الزوجية، عشان كده التطبيقات هذه تحلها. جميل. فلو نقلنا للأشياء اللي هي تحميك، تحسن من حياتك، عد وأغلط كل الناس صارت تعرفها. أنت إذا كنت بتنحف تحتاج إنك أنت إذا تريض، تعرف هذول اللي يقول لك دحين في رمضان تجي يعني النشاط حق الرياضة، الله إن شاء الله يجعلها دائما في حياة كل البشر. فهذول الناس اللي تريضوا ينزلوا يمشوا، اللي يمشي يقول لك والله أنا أمشي ساعة وما أنحف. يا حبيبي هو ما يمديك تنحف وإنت قاعد تمشي وتتكلم. يعني الحين لو أنا وإنت نمشي مع بعض في الكورنيش إحنا ما ننحف، إحنا كويس، هذا عشان يقلل الاكتئاب، يقوي عضلات رجلنا، يسوي كذا، لكن هذا مو عشان ننحف. أنت عشان تنحف أنت تحتاج إنك تدخل لحاجة يسموها في العلم الرياضي زون 2 زون 3، اللي هي تقريبا أكثر من 35% من النبض اللي المفروض أنت أعلى شيء توصل. يعني عشان أبسطها، أنت تحتاج إنك تكون في النبض اللي ما بين 125 على حسب الأعمار، 125 إلى 145 150 عشان تحرق. فيصير الساعة في يدك. إذا أنت كنت قاعد تمشي ونبضات قلبك على 100 110 105 95 100 أنت ما حتنحف. أنت لازم تقوم شوية تهرول وأنت بتمشي، تهرول دقيقتين 3، تمشي خطوة أسرع من أنت بتمشي عشان تنحف. فيصير إذا أنت كنت بتنحف تحتاج الساعة، إذا أنت كنت بتطبيقات، إذا أنت كنت بتنحف أنت تحتاج التطبيقات اللي دحين صارت موجودة تقول لك قديش أنت بتاكل، سعرات حرارية، أنت تحتاج أقل من 1800 وحدة في اليوم. طيب كيف هذه دحين التطبيقات صرت تحط لها الأكل يقولوا لك كم. أنا دائما أضرب مثال، أنا قبل ما أنحف رحت لدكتورة حق التغذية فجلست تحسب لي أنا كم أكل. دائما الناس يقولوا لك لما يجي العيادة عندي يقولوا أنا ننحف، يقول إحنا بس يا دكتور ترى ما نأكل. والله ما نأكل كثير. يعني بكثير ما تأكل كثير، نزل التطبيق وريني أنا أوريك كم أنت تأكل. فهمت كيف؟ أنت بتأكل 3 حبات شوكولاتة في اليوم، بتأكل 7 حبات تمرة، هذه يا حبيبي أنت سويت فوق اللي أنت محتاجه بكثرة. فأنا كطبيب أتفاجأت إنه أنا لما جلست تدلي أنا وصلت فوق 11,000 كالوري وأنا لسه ما وصلت 10. عجيب. وأنا أحتاج في اليوم كم؟ يعني إحنا نحتاج في اليوم تقريبا 2300. فيقول لك الناس ليش بندخل؟ أيوة. فأنا بس نزلت ل 1800 قدرت أنزل وزني 50 كيلو 55 كيلو. طيب فهي اللي يبغى يحسب موجودة التطبيقات تقدر تحسب وتوريك كم انت بتاكل ايش بتاكل. هي تعتمد ابتداء يمكن الدكتور التطبيقات والادوات موجودة، لكن تحتاج فعلا الى عزيمة، تحتاج الى قرار شديد نفسي، لانه سيحرم نفسه من اشياء كثيرة هو يرغب فيها، سواء تخفيف الاكل، اشياء يرغب بشربها ونحوه، يضطر انه ما. لكن افضل يمكن وقت لعمل هذا هو رمضان، لأنه دينيا هو مجبور بالتوقف في نهار رمضان، ما عاد إلا يكمل بس فترة المساء. طيب بس يا عبد العزيز خلينا بس ننبه على حاجة مرة بسيطة في البرنامج حقك علشان هذا اللي بينحف في رمضان. طيب شوف،
إحنا كل البشر إذا ارتفع هرمون الجوع في بطنهم تزداد عصبيتهم، يتضاربوا. علشان كذا أغلب المضاربات تحصل قبل المغرب. خلاص من يوم ما ينخفض عندك السكر يرتفع هرمون الجوع، خلاص هذا يطير مخك، يخليك تتضارب على أصغر شيء. تمام. إذا أكلنا، الله خلق فيه هرمون هذا يرفع المخ، يروح للمخ، يروح للمعدة، يفرط من المعدة، يقول لهم ترى اسمعوا، ترى بدأنا ناكل، ترى أكلنا خلاص. هذا الهرمون الثاني اللي يطلع عشان يقلل هرمون الجوع قديش يبغى له؟ علشان في العلم قديش يبغى له من 15 إلى 20 دقيقة. خلاص. تعرف لما أنت تكون صايم، بس للأشخاص بس نوعيهم، إذا تكون صايم وقدامك السفرة فيها كل الخيرات، تعرف في 15 دقيقة كم وحدة حرارية تقدر تأكل؟ تقدر تأكل 7 لقيمات و7 تمرة، وهذا أنت كده كملت حق اليوم، كملت 2300 وأنت للساعة جالس في هذا. وإذا كانت قدامك كل المأكولات، من الناس اللي هم يأكلوا بعدين يروحوا يصلوا المغرب، هذه تصير مشكلة كبيرة. فبس إذا أنت كنت بتنحف اليوم أنت سامعنا، أو تبغى تتقيد ما يزيد وزنك، كل اللي عليك إنك أنت تفطر شيء بسيط، موية، قهوة، تمرة، بس عدد تمرات قليل، تروح تصلي المغرب، ترجع حتكون سويت 20 دقيقة. هذه التمرات والموية تفرز الهرمون حق الشبع اللي يقول للمخ ترى اسمع، ترى والله عندنا أكل، خلاص أهدى. تقوم أنت تقدر تأكل من الإفطار اللي قدامك قليل قليل. لكن لو أنت بدأت تأكله كله قدامك، بسم الله الرحمن الرحيم، تقدر تسوي حاجة خيالية.